ذلك الرجل يدور أبو لؤلؤة المجوسي يقول إن عمر ما عدل لي، عدل لغيري. ومر عليه عمر مرة وهو يمشي، طبعا هذا اللقاء الثاني به، قال له عمر تعال أنت أبو لؤلؤة فيروز؟ قال نعم. قال سمعت أنك تصنع الرحى صناعة غير ما يصنعها الناس. قال نعم إني أصنع رحى ما صنعت في الجزيرة. قال اصنع لنا رحى جديدة. قال يا أمير المؤمنين، وأشر بيده، سأصنع لك رحى يتحدث عنها العرب كلهم. فخرج عمر. قال عمر تضحكون وتتبسمون من قوله، والله إنني فهمت ماذا يريد. قالوا وماذا يريد؟ قال إنه يريد قتلي. قالوا نقتله يا عمر؟ قال والله لا يقتل ولا تقتل نفس ظنا أنها ستقتل عمر، إذا شاء الله وقدر سيكون، وإن لم يشاء الله تبارك وتعالى فالله جل وعلا سيحميه. ظل الأمر حتى جاء ذلك اليوم، يوم 23 سنة 23 في صلاة الفجر. تقدم عمر في المسجد والسرج كان ضوءها خافت، وتقدم عمر يصلي بالناس، كان خلف عبد الله بن عباس وعبد الرحمن بن عوف وجمع من الصحابة رضي الله عنهم وأرضاه. كان عمرو بن ميمون في الصف الثاني. يقول عمرو بن ميمون كنت خلف عبد الله بن عباس، وعبد الله بن عباس كان خلف عمر. يقول فكبر عمر. في روايات عدة اختلف أهل العلم هل عمر سجد أو أنه ابتدره ذلك الكلب أو العلج كما سماه هو عمر وقتله منذ أن كبر. والله أعلم أنه كبر يوم أن سجد، لأن في بعض الروايات أنه قرأ سورة يوسف، وقيل قرأ سورة الأنفال، فكبر عمر وما وجد مكانا يقتل عمر إلا في المسجد. عمر لما وقف في عرفة كان يقول اللهم ارزقني الشهادة في مدينة رسولك. ثم تقدم أبو لؤلؤة المجوسي معه خنجر له رأسين، وطعن عمر 6 طعنات في كتفه وفي جنبه وعلى بطنه وفي صدره. ولما طعن يقول ابن عباس تأخر عمر في السجود، وبدأ الناس يقولون سبحان الله سبحان الله، ظنا أن عمر نسي. قال فابتدرت فرفعت، يقول ابن عباس، فصرخ ابن عباس وقام بعض الناس اللي في آخر الصفوف ما يعلمون ما الأمر. قال والرجل كلما أراد أحد أن يمسكه بدأ يطعن. طعن 13 من الصحابة، توفي منهم 9 في ذلك اليوم. فقام عمر رضي الله عنه والتفت إلى الناس وأخذ بثوب عبد الرحمن بن عوف، قدم عبد الرحمن يصلي بالناس، رجل مطعون ويقدم رجلا يصلي بالناس خوفا على صلاة من تترك وأن يتركوها. فيتقدم عبد الرحمن بن عوف، وقيل أنه قرأ سورة الكوثر إنا أعطيناك الكوثر، وقرأ قبلها إذا جاء نصر الله والفتح. ثم قيل أنه لما تقدم بقيت ركعة واحدة وقرأ فيها الكوثر فقط. ثم بعد ذلك حاولوا بإمساك ذلك الرجل فما استطاع أن يطرحه على الأرض إلا أحد الصحابة كانت عليه بردة يعني مشلح قوي، فرماه عليه حتى سقط. ولما رأى أنه سقط ووقع بين يد الصحابة نحر نفسه فمات في المسجد. ثم حملوا عمر رضي الله عنه والدم يثعب منه، فلما حمل رضي الله عنه وأدخل إلى بيته أحضروا له الطبيب، ودخل عليه وقال أعطوني لبنا، فأخذ قدحا من لبن فشربه، ثم خرج اللبن من بطنه من خارج الجسد واختلط بالدم. فقال له الطبيب يا عمر أوصي واستخلف من شئت فإن هذه أيامك الأخيرة. ثم التفت عمر للطبيب وهو خارج فإذا بثوب هذا الطبيب طويل، قال يا هذا تعال ارفع ثوبك فإنه أطهر لثوبك وأرضى لربك. في سكرات الموت أمر بالمعروف ونهي عن المنكر ودعوة إلى الله. ثم دخلوا عليه الصحابة، قال يا ابن عباس من الذي طعنني؟ لا تقل لي أن واحد من المسلمين. قال طعنك علج يقال له أبو لؤلؤة المجوسي. قال ذلك العلج الكلب، الحمد لله الذي لم يجعل موتي على يد رجل سجد لله سجده. ثم قال يا عبد الله بن عمر قم واذهب إلى عائشة رضي الله عنها وأقرئها مني السلام، وقل لها يبلغك عمر السلام، ولا تقل لها أمير المؤمنين، قل عمر فإني مودع الدنيا ولست أميرا للمؤمنين. قل لها بأن عمر يستأذنك أن يدفن مع صاحبيه. بقي في غرفة عائشة مكان قبر واحد فقط، كانت عائشة تريده لها. قال قل لها ما تمنى عمرا شيئا إلا أنه يدفن مع صاحبيه، لأنه ورد أن النبي وقف عليه الصلاة والسلام في المسجد فأمسك بيد أبي بكر
وأمسك بيد عمر قال والله الذي لا إله غيره هكذا نبعث يوم القيامة. ثم قال عبد الله بن عمر يا عائشة إن أبي يحتضر وإنه يستأذنك أن يدفن في غرفتك مع صاحبيه أو تأذنين له؟ فبكت رضي الله عنها قالت والله إنني جعلت هذا القبر لي وما كنت أظن أنني سأجعله لغيري، لكن ما دام أمير المؤمنين عمر أراده أخبره بأنني وافقت أن يدفن عمر مع صاحبيه. فأخذ عبد الله يركض حتى دخل عند أبيه قال أبشر يا أبي، فقد وافقت عائشة رضي الله عنها أن تدفن مع صاحبيك. قال يا عبد الله إياك أن تشتري لي كفنا غاليا، اجعل كفني رخيصا، فإنه إن كان الله قد رضي عني فإنه سيلبسني خيرا منه، وإن كان الله قد غضب علي فإنه سينتزعه مني. يا عبد الله إذا مت فاذهب إلى عائشة مرة أخرى لعلها استحت مني وأنا حي، وقل لها يا أم المؤمنين أتأذنين لعمر أن يدفن مع صاحبيه؟ يقول رضي الله عنه ووضع رأسه على الأرض من شدة الألم وأغشي عليه. قالوا نريد أن نكلمه. قال عبد الله بن عباس والله لا يفوق عمر حتى يسمع الأذان، أذنوا وسيفوق عمر من إغشاوته. فقاموا فأذنوا، فقام عمر رضي الله عنه ووضع رأسه في التراب ورفعه عبد الله على فخذه. قال يا أبي لا تمرغ وجهك بالتراب. قال يا عبد الله دعني لعل الله يراني ثم يرحمني. ويل لعمر وويل لأم عمر إن لم يرحمه الله. لا إله إلا الله. أين الرافضة؟ عليهم من الله ما يستحقون، الذين يسبون الفاروق أبا حفص عمر. ثم مرغ وجهه في التراب وجمع الصحابة، جمعهم رضي الله عنه حتى يستخلف عليهم أحدا، وناداهم وقال لصهيب صل بالناس، وجمع 6 وقال لهم اختاروا من بينكم، حتى وقع الخيار على عثمان بعد موته رضي الله عنه. ثم التفت إلى الناس وهو يقول لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم إنه قد مات رسولك وهو راض عني، ومات خليفته وهو راض عني. اللهم ارض عن عمر، ويل لعمر إن لم يرحمه ربه. لا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك أنت الله أن تجمعنا بعمر بن الخطاب وصحابة نبيك أجمعين في جناتك جنات النعيم. أيها الجيل، أيها المسلمون، هذا عمر، عذرا أبا حفص ما وفيناك حقك. سلام عليك يوم أسلمت، وسلام عليك يوم هاجرت، وسلام عليك يوم قاتلت، سلام عليك يوم كنت خليفة للمسلمين، سلام عليك يوم عدلت وأمنت فنمت، سلام عليك يوم قاتلت وانتصرت، وسلام عليك يوم قتلت، وسلام عليك يوم تبعث حيا. اللهم اجمعنا بعمر بن الخطاب وسائر النبيين والأنبياء والصديقين وحسن أولئك رفيقا. اللهم يا الله انصر الإسلام والمسلمين. اللهم من عادى صحابتك من الرافضة وأعداء الملة اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك.